السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. المهم كنتمنى ان شاء الله تكون في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد لابيش. غادي ندير دابا غنجرب هذه ديال تhermomix، حيت ما عنديش وقت بزاف. قلت غندير هذه ديال تhermomix، ولكن اللي ما عندوش يقدر يديرها بيدو، يدير بداك الباتور يصاوب في بلاصه ما يصاوب هنايا. نبداو ان شاء الله. المهم هذاكشي اللي غادي نحتاجو قبل راه شفتو هنايا. هاداكشي اللي غادي نحتاجو هو هنايا بعدا واش شي حويجات هكا، ولكن هنا اللي غادي نشوفوهم مزيان. صافي هنا غادي نبدا. بسم الله. هنا قالك باش نشعلوا الفران على 180 درجه، وهنا غنوجدوا داك لو مول ولا فين غنديروا البسكوي. صافي دابا طلبوا لي عاوتاني هذا هو الضراب. اللي ما عندوش هاد الترموميكس يدير الباتور. هادشي كاع اللي غادي نديرو دابا يديروا بالباتور. فوالا فوالا افخي. صافي 4 ديال البيضات، غندير 4 ديال البيضات هنايا. بسم الله اكبر. اصلا هذه جينواز، اللي بغى يدير الاخرى عاديه ديك بحال اللي كندير حتى هي ساهله، حتى هو يقدر يديرها. اصلا كاين طرق كل واحد كيفاش كيدير لها. المهم غتخرج زوينه في الاخر. هذا هو المهم. الوغ كاين 4 د البيضات، ابخي كاين 2 ديال اصفر البيض، 2 ديال اصفر البيض. هذاك البيض انا ما لحتوش عندي، من بعد غندير به واحد الشغل واحد اخر. هذا هو المشكل. شي مرات كنبقى في الكوزينه كنبقى سوايع. علاش؟ حيت كيشط لي الصفر ديال البيض ديال شي حاجه ولا البيض، عاد كنمشي ندير به حاجه اخرى، وهي هذيك باش الواحد ما يبقاش يضيع في سميتها. ولا شي مره كاع كندير به ماسك لوجهي وكنوض مهنيه كاع. الوغ عاوتاني 125 غرام ديال السكر، 125 غرام. في حاله لا جينواز من الاحسن الواحد ما ينقصش السكر. الا نقصتوا السكر ما غاديش تطلع لكم زوينه. حاولوا في لا كريم تنقصوا السكر، ولكن ماشي في لا جينواز. البسكوي ديما من الاحسن الواحد ما ينقصش منه السكر، لانه ما كيطلعش مزيان، كيطلع عوج مشي بلاصه ولا ما كيصلحش. نقصوا من لا كريم احسن. فوالا ابخي غادي ندير هذا. صافي غنسد عليها، نسد عليه وغنخليه 6 ديال الدقائق هنايا. 6 ديال الدقائق وانا كنضربو على 4. ندير على 4 هنايا. فوالا صافي سالا. عاوتاني جوج المرات صافي. عاوتاني 6 دقائق اخرى. فوالا نشوف عاوتاني. فوالا ندير 25 غرام ديال هذا الطحين. شنو ولا الخليط؟ 25 غرام. 25 غرام. شحال غادي تجي؟ اوبلا درت كثر. نقدر نحيد شويه. نسيت. معليش على الغرام ماشي مشكل. فوالا. من بعد عاوتاني مايزينا ندير حتى 25 غرام. فوالا صافي. 25 غرام د مايزينا. فوالا دابا عاوتاني خاص هذا الكاكاو ما فيش سكر.
حتى هو 25 غرام. 25 غرام هما هادو ثلاثه فيهم 25 غرام. لا فارين، هذا الدقيق الابيض والكاكاو وهذيك مايزينا. شوف باش ما نزيدش 25 صافي. صافي نسدو عليها ونخليوها غير شويه حتى فوالا. ودابا غنزيدو الزبده مذوبه 55 غرام. الزبده بحال هكا مذوبه. فوالا نزيدو عليه واحد 2 دقائق مكملاش. صافي هي واجده لنا، الخليط ديالنا هو واجد. صافي حيدت ليه هذا. ودابا غنديرو في هذا المول، درت فيه شويه ديال الزبده. فوالا صافي. وغنديرها في الفران واحد 10 حتى ل 12 دقيقه. قلت لكم على 180 درجه، تكون المهم حراره متوسطه وصافي. فوالا ما تخليوش طيب بزاف، ملي كطيب بزاف عاوتاني ما كتبقاش مزيانه، خاصها تبقى رطبه كمان. هذاك الشيء 10 حتى ل 12 دقيقه هي هذيك كافيه. صافي الا جنوات ديالنا هي واجده كتجي دايره. خاصنا ديك الساعه نحيدوها. بلاتي غنوريكم لان فايته قبل درت وحده، فايته درت وحده وغنوريكم بعدا. غنديرها في هاد باش ما نبقاش غنوسخ فيهم. المهم كنهزو واحد الطورشون بحال هكا هذا وكنفزقوه بالماء ونعصروه مزيان. من بعد فاش كنخرجوه من الفران تو سويت كنديروها هنا وكنسدو عليها كنلويوها. فوالا دابا ها هي واجده عندي هذه بحال هكا. غنعاود العمليه بهذه حيت راه باقي فازك هذا. اوبلا بسم الله. فوالا نديرها بحال هكا هكا. وغندير لها نفس العمليه بحال هكا وندورها نجبد عندي بحال هكا وصافي. نخليها حتى تبرد مزيان مزيان مزيان. نعاد ديك الساعه نحلها. صافي في هاد الوقيته جبت هاد لاباطا سكر هي اللي غنزوقوا بها وقيله، على ما بالي ما نعرف في الاخر واش نديرها ولا لا. فوالا عندي هادو ديال الثلج. بسم الله. لا كنت كندير بها الكاطو. فوالا بعد ما قطعتهم بحال هكا غندير هذا جاي دوغي. شوفوا كي غيجي. فوالا ونخليهم ينشفوا مزيان. صافي من بعد جيت هنايا قالك باش نقيو هذا غسلته مزيان.
وغادي نجيب داك الضراب. فوالا هذا غنركبوه. من بعد شنو طلبوا منا؟ 30 غرام ديال السكر فاني. فوالا غندير هما قال لك هنا زعما المهم السكر اللي كيكون فيه الفاني. هنا غندير 2 ديال لي ساشي، تقدروا ديروا غير واحد، وغنزيد نكمل بالسكر عادي. فوالا مثلا وحده فيها 7 حتى 8 غرام الساشي. فوالا 15. نكملوا السكر الاخر عادي. درت 57. لا درت السكر بزاف، كندير نحيدو. نحيد شويه صافي. دابا فوالا من بعد الماسكاربون 250 غرام ديال الماسكاربون. فوالا القبصه هذه ديال 250. من بعد عاوتاني كريم، لا كريم فريش ديجا تكونوا دايرينها بارده، خاصها تكون بارده بزاف. راه واخا ما كيكتبوش، هذا هو المشكل، شحال من واحد ما كيشوفش لا غاصات ما كيكونش كاتبينها، ولكن خاصها تكون بارده بزاف. 250 غرام. فوالا ندير 250 غرام ديال لا كريم. وحده فيها 200. 20 سنتيلتر، هذه فيها 20 سنتيلتر، هي 200 غرام. نرجعوا للماط شويه. تقريبا مع دابا جمدات ما غاديش تخرجها لينا كامله. هذه جامده كاع. لا وي هذه غنقطعها في الوسط باسكو جمدات، ولكن معليش بالعكس راه مزيانه، كل ما كانت بارده كل ما مزيان. مستنيش نمسها غير 250، نمشي ندير كتر عاوتاني. والله الا درت كتر شي مشكل. نقصها نجي لهنا 257. معليش ما تكونش زايده بزاف. صافي من بعد غنسدو على هادشي كله. فوالا غنسدو على هادشي ونديرو على فيتاس 3 ونخلي واحد الدقيقه يخدم. فوالا دابا غير خلطاتها. فوالا صافي انا هنا. دابا البسكوي في على دين سباتول ماتشي د لا كريم. يمكن فوالا صافي لا كريم هي وجدات. فوالا صافي. دابا ما غنحتاجوش ما نحتاجوش نديروا لها ندير لها السيرو ولا الحليب بحال كنت كندير بلاش. صافي غنديروا هذيك لا كريم لداخل. واللي بغا مثلا هنا يدير لي فريز ولا فرامبواز ولا شي حاجه يقدر يديرها. واحد اخرى. فوالا هكا احسن. نحاول نخلي شويه باش ندير به الزواق على برا.
دابا بقى لي ما بقاليش غنعاود واحد اخر. فوالا وصافي غنخليها في الثلاجه. عرفتي انا بقيت كناكل غير داك لاكريم واعره ما كطيح شي نقطه كناخذها. ندير هاد التكنيك هادي هي زوينه باش تخليها مقاده. فوالا فاصون هادوك الجناب غادي نحيدهم. الجناب غادي نحيدهم. تقدروا ديروا الديكور بهم ولا تقدروا تحيدوهم تاكلوهم بوحدهم. فوالا هاد لا كريم نفكسكم بها والله واعره. الوغ شنو غادي نديرو دابا؟ دابا اللي غادي نقطعها من الجناب صافي. المهم هنا تقدروا تقطعوها بحال هكا هاد الشكل هكا من هنا ومن هنا ولا نيشان. انا نقطع اليوم غير نيشان هكا. بسم الله. فوالا شكلتي الداخل. وهذه تقدروا تحيدوها ولا بغيتو ديروا الديكور بها. انا نقول لك بحال دابا ندير الديكور بها. نقطعي ديك الجهه اللي زوينه مقاده. فوالا نديرها هنا. فوالا او المهم غنحيد الجهه الاخرى. عرفتي انا غندير نفس الحاجه. نقطع شويه منها بلا والله ما عرفت شنو نحطها نيت هنايا ولا معليش نحطها لها هنايا. نديرو الديكور واحد اخر هاد النهار. صافي كالعاده انا ما كنعرفش الديكور تا الاخر عاد كيبقى يجيو لي بزاف حوايج في راسي. عندي هذا واحد الشوكولا بحال هكا. نتوما كما بغيتو ديروا الشكل تقدروا ديروه ماشي مشكل. انا حتى كما قلت لكم اللي لقيتها والله اللي لقيتها في الدار شي مرات كتبقى نصاوب في الدار. اللي لقيتو عندي موجود ماشي ولا بدا غنخرج نشريه. ندير حتى بالجناب هكا شويه. فوالا من بعد عندي هاد اللي درتهم قبيله. فين غنديرهم؟ كنظن غندير وحده هنا. راسي قال لي ندير وحده هنا. هذيك المتوسطه غنديرها هنا. بسم الله. فوالا وصغيره نديرها هنا. فوالا صافا. ناقصه شي حاجه ناقص شي لولو. غنقلب نشوف الالوان اللي عندي نشوف نزيد شي حاجه. فوالا عاودت بانت ليا واحد الفكره اخرى. غنبقى غير نبدل كل مره. فوالا هذه درتها هنا. درت هذه كبيره غنديرها هنايا. فوالا وهنا غندير عاوتاني نفس الشيء. هادي هكا
وهادي هكا فوالا صافي. وقيلا غير نحبس شي مره كنبقى نزيد حتى كنضيع الحاجه هكا وقيلا صافي. المهم غنفكر شويه وغنشوف. كتبان لي شي حاجه كتنقص ما نعرف. المهم غنجيب هذا كيدير بغيون، غنحاول ندير بحال هكا في الجناب شويه وصافي. خاف نزيد شي لون وما تجيش، ما بان لي حتى شي لون اخر نقدر ندخلو عليها. المهم ماشي واش كيعطي واحد لا بريونس وصافي. بهذا غنكونوا سالينا لا بوش. جات واعره، جات خطيره، سورتو داك لا جينواز جات طالعه زوينه. نتوما الا درتوها بالروبو خصكم تخليوها كما خليتها شحال 12 دقيقه في الاول. داك البيض البيض مع الصفر د البيض خليته تضرب مزيان واحد 12 دقيقه، وعاد فاش زدت هذاك هذا الطحين وداك الشيء الاخر. المهم كنتمنى الوصفه تكون عجباتكم بالصحه والراحه. صافي هذا الشكل الثاني غنحاول نبدل شويه نشوف اذا صدقات لي شي حاجه في هذا الشيء. بسم الله. لا مشات يدي. ما عنديش هباط ديال الزواق بزاف، وحده ديال الزواق وحده ديال الماكله. المهم ندير بحال هكا. سينو كي تقدروا ديروا لا كريم عادي بحال درت في الاول، وتقدروا ديروا بحال هكا في الجناب بحال هكا حتى هي كدير ديكور زوين. فوالا شوف اللي بقى نديرو. فوالا عندي هنا شويه شوكولا بيضاء نزيد فيها داك بلون هكا. فوالا صافي. لا بوش ديالنا الثانيه هي واجده.